I've been up. سلام mes chéries، واش راكم؟ انا ça va الحمد لله. راني جيت، راني بزاف ما جيتش للصالون تاعي tellement نضل نجري وكلش، والله عندي بزاف ما جيتش، c'est pour ça مانيش نبارطاجي معاكم. وهما يخدموا فنيانات، ما يديروا لي les stories، ما يديروا لي les vidéos، ما يديروا لي والو باش نبارطاجي معاكم تشوفوا الخدمة. غير كي نجي انا برك حبيت نهضر لكم على ال filler تاع الشعر اللي درتو. عندي un mois من اللي درتو، حبيت نوريكم. شوفوا شعري راهو شامخ، راهو sans brushing. اذا راكم تشوفوا كما قلت لكم عندي un mois من اللي درت ال filler تاع الشعر. filler تاع الشعر اللي ما يعرفوش هو soin capillaire، خرج جديد فيه كلش. طول لي شعري، ما نكذبش عليكم، حبس لي la chute. وفاش تفيقوا بلي صح طول لي شعري، شوفوا طلعت لي la racine في شهر، طلعت لي la racine. شوفوا من يجي كاع بلاطيغات ومن يجي شوية منفخ ويبدا يتكور لي، باش تعرفوا بلي صح طول لي vraiment بزاف عجبني. شوفوا حتى لهنا يجي شغل نفخي مكور ومن بعد يجي غادا. علاه؟ parce que طوالي. شوفوا شحال طوالي في شهر، الله يبارك. والله produit بصح يستاهل، يعطيكم الصحة La Plus Belle Pro، خممتو فينا. même تاني حبيت نوري لكم هنايا الشعرات الجدد، كما تعرفوا مع الرضاعة وكل شعري فرغ لي في les côtés. هنايا عندي شعرات جدد هامليك، شوفوا جدد هامليك راهم بداو يخرجوا لي. قبل ما ندير ال brushing تاعي حبيت نقول لكم لي مرحبا بكم. راني دايرت لكم برومو حتى la fin du mois، دخلوا la page تشوفوا la promo راني دايرتها. وال filler هدايا فاش تاني مليح، تقدر même femme enceinte، دراري صغار يقدروا يديروه. même انا بنتي راني دايرتو، لعبكم تهنيت من les brushings، تهنيت من السيشوار، ندوش لها نشف لها برك وترقد وغدوه تروح تقرا وخلاص. لا تهنيت بزاف هايل. وتاني فاش عجبني في الخبرة، نهضر لكم على الخبرة ديالي اللي في التجربة اللي جربتها انا. كما شفتوا شعري كان من تحت محروق، كي درتو ولا هذاك المحروق اللي من تحت شوفوا كيفاش ولا خفيف طري، شغل تحسبوه شغل درت CCRP. شغل هذا ال filler كي ديروه فيه كلش، فيه كاع les soins فيه، سما اذا درتوه ما تسحقوش ديروا soin capillaire واحد اخر ولا CCRP، ولا هو معالج الشعر، يحبس la chute، يطول الشعرة، يرجعها صحيحه. حاجة اللي نكرهوها حنا نسا هذيك تاع نديرو soin نريحو به 3 ايام ومنا وروحي وغدوه وكل يوم ديري lisseur ومنا بزاف. ال filler هذا في نهار الاول تغسلوا شعركم وفي نهار الاول تشوفوا ال résultat تاعكم، ما تخرجوش من الصالون حتى تشوفوا ال résultat ديالكم. تاني حبست لكم même القشرة، اللي عندهم المشكل في القشرة يحبس لكم القشرة. حاجة واحدة اخرى اللي يقولوا لي وحيده غالي، دوك نتوما كي تحبوا ديروا حاجة مليحة باينة بلي تصيبوها غالية، le produit بيداتو غالي، ادخلوا لعندهم سقسوهم تشوفوا شحال يتباع. عندي هذا ال produit غالي، السومه ديالو هذيك هي يستاهل، السومه تاعو تستاهل. وعندي les soins capillaires الاخرين رخاص، راني درت لكم فيهم برومو، سما كل واحد يدير على ال budget ديالو. كيما هاد العفايس ماشي obligé ديريهم، حاجات زايدين عندك دراهم ديري حساب دراهمك. هذه هي، انا درت لكم promo jusqu'à la fin du mois. مرحبا بكم. و pour les rendez-vous عيطوا في التليفون. هذه هي ال produit غالي، ال prix تاعو باينة باللي يجي غالي، حاجة haut de gamme، حاجة مليحة باينة باللي تجي غالية. bon ماشي غالي، الناس اللي تقول اللي تعيط ومن بعد تقول لك غالي، قولها ديري مالا la cystéine، ديري بروتين، ديري كيراتين، تقول لك لا لا حبيت filler. هاد العفايس زايدين ماشي obligé ديريهم، ديريهم كي تكوني قادرة لهم، كيما les extensions، كيما ماكياج، كيما اي حاجة. voilà هذه هي كلمة هذه غالي، ماذا بيا ما نزيدش نسمعها parce que même انا ال produit شريته غالي، سما ال prix ديالو هذاك هو. راني نخدم ماشي باش نولي في الخسارة، ولا كل واحد يدير على حسب مقدوره. تحبوا ديروا حاجة رخيصة كاين la protéine، cystéine، kératine، راني دايرتها لكم من 6000 دينار حتى ل 14000. 14000 سما كي يكون وحده شعرها طويل وخشين ومعمر، سما اللي فيها تخلص 25000 تخلص 14000. هادو ما كل واحد يدير على حسب واش كاين في.